موسم جديد غير كل المواسم. جاهزين للتحدي الأول في موسم Top Chef All Star؟ نجوم Top Chef يعودون من أجل فرصة جديدة. جيت ل Top Chef يعني باش نربح، ما جيتش نضيع وقت. حكسر اي انياب تطلع دام وجهي. مهمة الحكام كل الصعبة. هذا هو All Stars. وهدف واحد، الفوز بلقب Top Chef All Stars، غدا 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق. تابعوا الحلقات بعد عرضها على الشاشة مجانا على شاهد.